بريتش لكن انجلش دفعت كده الانجلش لهجتك قرآن دفعت قرآن عربي لهجة استكبر ثورتك الذي اقرأوا القرآن بلحون العرب وأصواتها قرآن بلحن عربي أو ده عرب ورسولك القرآن الله بالقرآن ده عشان تجوز رسولك نسيبك صدق الناس أغسر أغشر أغلولا فأغ ترتيب سرا القرآن عظم شان تلاوة قرآن هذه مدرسة التجويد صدر مدرس أستاذ العلماء أستاذ الحفاظ نمونة أسلام جان نشيد أكابر علماء كبر سيرة القرآن جناب قاری محمد یوسف صاحب دعوت برکات ناری أبي دعوت لكم جديد پروگرام باقاعدة سرا آغاز القرآن عظم شان تلاوة کی جناب قاری سے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال نوح رب عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا قالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إن